سلام بنات، جبت لكم اليوم هذا التحليه اللي راهي دايره حاله في مواقع التواصل الاجتماعي، اللي تجي بزاف بنينه بواحد الكريمه تاع الفلون. هبال بزاف بنينه، راح تعجبكم. ما تصوروش قداها تجي خفيفه مع طبقه تاع الكاطو. تجي وحده التحليه ما شاء الله فاخره بمكونات بسيطه. اكيد راح تجربوها. يعني انا وحده كي شفتها ما قدرتش ما نجربهاش، قلت نجربها ونبارطاجيها مع خواتاتي. وقبل ما نبداو لا فيديو البنات، ما تنسونيش بالجيم والاشتراك في القناه لاول مره تشوف قناتي. ادعموني باللايك والاشتراك والتعليق. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الطريقه. انا درت هنا 2 كيسان تاع حليب، يعني نصف لتر حليب. عندي 2 ملاعق مايزينا، وعندي هنا 2 ملاعق كبار تاع الفلون معمرين، يعني كما ينشروا هذيك شكاره تاع الفلان فيها 50 غرام، يعني 2 مغارف. نخلطوا مليح المكونات. انا درت فلان ذوق ليمون. نخلطوا المكونات نقعدوا نحركوه حتى يعقد معنا بهذه الطريقه. وراح نديرو فيه ريسيبيون ونديرو عليه بابي اليمونتير ونخليوه يبرد. كي يبرد شويه نحلو داك السخانه، نديروه في الفريجيدير زيد يبرد لكم باه كي من بعد راح نضربوه بالباتور. ومن جهه اخرى نديرو نحضروا هنا كريم كراميل. نحضروا لنا هذا الكريمه تاع الكراميل. عندي نص كاس تاع السكر، نحطوه في كاسرونه ولا في مقلاة، نخليوه على نار هادئه جدا حتى يذوب السكر. مره على مره حركوه حتى يذوب معكم تماما. وهنا من جهه اخرى نجيبو هنا ملعقه تاع مايزينا، درت لها 3 مغارف تاع الحليب. نخلطو مليح. هذا المايزينا راح نضيفوها بعد للكراميل، نخليوها على جنب. وفي نفس الوقت السكر تاعنا راه يذوب حتى يولي لنا كراميل. هنا راك تشوفوا هنا بعد ما ذاب لنا السكر ولا كراميل، نجيبوا هذاك. هما شوفوا انا درت نص كاس تاع حليب، هذاك نص كاس تاع الحليب نقصت منه 3 مغارف درتهم لنشا. يعني كلش الحليب عندنا نص كاس، نحي من 3 مغارف نديروه للمايزينا والباقي راح نديروه هنا. نجيبوا هنا ملعقه تاع زبده نخلطوها هنا للكراميل تاعنا. بعد ما تذوب هذيك الزبده راح نضيفوا هنا الحليب، نص كاس تاع حليب هذاك اللي قلت لكم. ونبقاو نحركو مباشره. نضيفو هنا معاهم هذيك المايزينا اللي خلطناها مع الحليب، هي اللي راح تخثر لنا هذا الكراميل وما تخليهش يبس يعني ويجمد. هذا هو المايزينا والحليب اللي درنا اني ضفته. ونبقى نحرك مليح. هنا تشوفوا شويه زعما الكراميل تاعكم دار شويه دوك الحبيبات، ما تخافوش منه، كملوا برك حركوا راح يكمل يذوب. واللي بقى ما ذابش راح نميكسيوه بالميكسور يولي يكمل يذوب كامل. شوفوا هنا راهو الكراميل تاعي كيف ولا كتله. نبقاو نحركو دوك يذوب. يبقى لكم حبيبات صغار راح نكملوا نميكسيوهم بالميكسور برك. من الاحسن استعملوا سباتيول باه تجيكم الخدمه سهله. هنا طبعا نطفيو على الغاز تاعنا، لانه الكراميل راهو وجد بالزبده ذابت وكما نقولوا حنا خثار. هنا اللي جبت الميكسور كملت ميكسيت يعني الحبيبات اللي قعدوا باه يولي لكم ليس. يعني تحليه سهله ما فيهاش بزاف مراحل، وفي نفس الوقت ما فيهاش بزاف مكونات وتجيكم بزاف بنينه. نخليو على جنب هذاك الكراميل. هنا عندي كريمه الفلون هذيك بعد ما بردت وجمدت. هنا راني عاودت ضربتها بالباتور باه تولي لنا كريمه. ونضيفو هنا كريم شونتي. انا كانت عندي كريم شونتي طالعه راني درتها مباشره. نتوما ديروا واحد حوالي كاس غير ربع كريم شونتي بودره وصبوها مباشره مع الفلون ونخلطوا مع بعض الكريمه. وانا هنا كانت عندي طالعه صافي خلطتهم مع بعض. من جهه اخرى نجيبوا هذا الحليب درت له نسكافي وجبت هذا الباط تاع المونغوتي. خي شفتو كيف يجي كي نجيبوا 10 حبات تاع المونغوتي. هذاك الباط ما طيشتوش نستغلو نديرو فيه تحليه. جبت هنا هذا لي بتي بور هذو اختصتهم في هذاك الحليب، درتهم طبقه من بعد درت فوقهم طبقه تاع الكريمه تاع الفلون اللي كنا خدمنا مع بعض. من بعد نديرو طبقه بطبقه بالتناوب. نزيدو طبقه تاع كاطو ثاني نديروها في الحليب هذا ونزيدوها كطبقه. نزيدو فوقها ايضا طبقه تاع الكريمه. كما تقدروا هذا التحليه ديروها في كيسان انديفيديال، ماشي شرط ديروها يعني هكا. تقدروا ديروها يعني متى عندك ضياف ولا عرضه ديروهم في ديفيرين هكذا انديفيديال. يعني تحليه بسيطه وفاخره في نفس الوقت.
ومن بعد هنا راح نزيد ايضا طبقة تاع كاطو. انا هنا في التحلية ديت لي يعني باط تاع كاطو، باط كامل، نسقموها بالملعقة ونضيفو طبقة الأخيرة. من بعد نجيب هذيك الكراميل اللي درنا ونصبوه مباشرة فوق التحلية، يعني كمرحلة أخيرة، ونسقموه مليح الوجه ونديروها تبرد حوالي ساعة. يعني ومن الأحسن تخليوها ساعتين ثلاثة، لكن اللي تكون مزروبة حوالي ساعة. والتزيين اختياري، درت لها شوية بق طيف محمصين. وهذه هي التحلية تاعنا لنهار اليوم. ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها، راح تعجبكم بزاف. في فيديو اخر في وصفة اخرى ان شاء الله. سلام.